السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو زوين بزاف وعجبني وفيه معلومات كتار زوينين غتستافدوا منهم نتوما، واللي استفد من هذا الفيديو وعجبو الفيديو يبارطاجي مع صحابو وحبابو. كنتمنى من كل شيء ياخذ فكرة ويعرف شنو خصو يدير بالنسبة للناس اللي ناقصين عضروس ولا اسنان ولا نياب. انا كنهضر لكم باللغة كلشي غيفهمني، انا ماشي طبيب، انا prothésiste. والناس اللي كتسولني على الثمن ما يمكنش نجاوبهم، لحقاش الثمن كيبقى خصك تمشي عندك الشخص اللي غتصايب عنده. انت فين كترتاح؟ كنتي كترتاح عند prothésiste سير عنده سولو على الثمن، كنتي كترتاح عند الطبيب سير عنده وصايب عنده. والناس تمشي تسول الطبيب ولا تسول الصانع، انا ما شغليش، انا كيبقى الراي ديالي والفيديوهات ديالي شنو فيهم هما المعلومات، نوصل لكم المعلومات. انا كنبقى بعيد بالنسبة للاثمنه، كل واحد كيعرف خدمته وكيعرف الاثمنه ديالو، واللي ما كيخافش الله الله يهديه. انا المهم كنبقى بعيد على هذا الشيء، كل واحد والطريقة ديال المعاملة ديالو. بالنسبة للفيديو كما كتشوفوا هذا الانسان هذا ناقصه درسه، وشحال من واحد فيكم دابا كيشوف هذا الفيديو كيقول كيمشي عند الطبيب كيقول ليه عندي واحد الدرسه ناقصاني خصني ندير ليها الجوا، شحال تحسب لي ليها؟ لا، ما كيكونش عندك ها درسه وحده اللي ناقصاك هي اللي غديرها، كتولي عندك جوج خصك ديرهم. علاش؟ لحقاش داك الدرسه اللي محيده ما عندها فين تشد، الا بغات تشد خصك طي ليها الدرسه اللي حداها بتشد فيها. بالنسبة لل fixe الا بغيتي ديرو وناقصك درسه وحده كيوليو عندك جوج خصك ديرهم ماشي وحده. وبالنسبة للزيركون الا ناقصك وحده خصك دير ثلاثة، لحقاش ال fixe علاش fixe جوج؟ ال fixe كيتحمل باللي خصو يكون جوج يتحمل الثقل. علاش؟ فيه ال métal من داخل ديال الحديد، وداك ال métal ديال الحديد واخا تاكل والثقل على جهة وحده ما يمكنش يتهرس، ولكن الزيركون ما كتكونش ال métal ديال الحديد، والا كان الثقل على جهة وحده يمكن يطردك الزيركون في الوسط، لحقاش الزيركون كيداروا ثلاثة باش داك الوحدة في الوسط كتكون معلقه مع هاد الجهة ومع هاد الجهة جسار هو القنطرة. المهم كتكون قنطرة دايزه بحال كما كتشوفوا في الفيديو. هاد الطريقة هذه ديال الفيديو هذا عنده التركيبة ديال الزيركون، لحقاش طية وحده في اليمين وحده في اليسار باش يشدوا هذيك اللي في الوسط، وداك الوحدة في الوسط كتحمل الثقل. السيراميك يمكن ديرها جوج لحقاش كيتحمل الثقل ديالو، ال métal هي اللي كتحمل الثقل، اما الزيركون ما يتحملش الثقل ديال جوج، خصو ثلاثة. غتشوفوا مقطع واحد اخر، هذا هو التركيبة ديال الزيركون، هذيك ديال درسها prémolaire و deuxième prémolaire و troisième molaire و première molaire. المهم غنهضر على جوج دراس صغارين ودرسه كبيرة، غنخليكم باللغة باش تفهموني كلشي. هذا هو زيركون، شفتوا كيفاش صعيب، كاينه ديال اليمين وديال اليسار، وهذيك اللي في الوسط معلقه فيهم. من غادي دير درسه في اليمين ودرسه في اليسار، هذيك اللي في الوسط شاده فيهم كتبقى شاده ما كطيحش. هذا كيتسمى ال fixe، كتفيكسا ما كتحيد ما والو. ها كيفاش كتشوفوا في الفيديو كيفاش كتركب، كتدخل الجسار بحال القنطرة، كدير في هاد البودره وفي هاد البودره، وهذيك اللي في الوسط كتبقى شاده فيهم بجوج. هادو هما بالنسبة اللي عنده اربعة. في laboratoire هما اللي كيصنعوه، هما اللي كيخدموا ال fixe. حنا ولا الطبيب، ولا ما غاديش نقول حنا، غادي نقول الطبيب هو اللي كيشد العبار وكيصيفط laboratoire، هما اللي كيصايبوا المونتاج ديالهم وكيقادوا كلشي. الطبيب ما عليه غير كيركب، كيشد l'empreinte المهم العبار، ومن بعد العبار كيشد لك l'occlusion كيفاش كتعض، باش من كتركب ال fixe كتكون العضه ديالك مقاده، ما كيجوش ال fixe طالع ولا هباط، كيجيو مجوستيين مع السنان ديال الفوق ولا السنان ديال التحت. المهم انت شنو صايبتي، اما ديال الفوق اما ديال التحت، كيجيو ميتين بحال هكا. والطريقة ديال التركيبة كيجيو داخلين شوية في اللثة باش ما كيبانوش، ما كيكونش الفرق. كاينين بعض الناس كيركبوا ال fixe كيكون باين شوية، علاش؟ كيكون بعيد من، كاين l'espace بين اللثة وال fixe كيبان داك ال métal كحل. بالنسبة للزيركون ما غيبانش، لحقاش الزيركون ما كيكونش فيها ال métal. وكاين اللي كيطيي ليه شوية تحت اللثة تحت اللحم وكيدخلو شوية كيجي زوين. كما كتشوفوا بزاف ديال التصاور غتشوفوهم، كاينين الناس اللي غيتفرجوا غيكون عندهم نفس الفوتو ديال هاد التصاور اللي غنوريكم. كاين اللي عنده مشكل سنانو صفرين ومخزين وما عجبيناش وباغي يخسر على راسو فلوس، يمكن ليه يرجع ليه النتيجة بحال هكا، كيكون مخزين. ولكن بالنسبة للزيركون كتولي عندك النتيجة بحال هكا. كاين اللي سنانو خارجين وعوجين وما باغيش يدير les bagues، يقدر يدير les soins ويقادهم بالطريقة ديال الزيركون بحال هكا، غتولي عنده عندها.